بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار صدق الله